حيهم. وبعدنا شغالين في السلسلة، سلسلة الديناصورات عجيبة Jurassic World Evolution. شو سوينا آخر مرة نحن؟ طلعنا ديناصور ذبح الدنيا، حطينا viewing angle، حطينا دنيا، يعني جالسين نكمل المهمات بشكل عام. نجيب فلوس، بس نجيب كله 550,000. لحظة، هذا شو؟ لحظة، wait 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 wait، هذا شو؟ ياكل لحم يا حبيبي. Wait wait، هذا كيف احطيه داخل facility؟ بنقله قبل لا يطلع لنا. لو طلع هذا بيسوي لي مصيبة. هذا لو طلع هذا شو يسوي؟ Viewing صح؟ لا ما ينفع الوضع بالطريقة هاي، لازم اسوي مكان على اساس اني اشيلهم بعدين اسوي لهم release. ان هذا مصيبة اذا طلع بيدافنهم كلهم، والله ما يحشم حد. ممكن تطلع؟ كيف احول هذا المكان الحين؟ ابغى يطلع من هني. ممكن تطلع؟ لازم يكون عندي enclosure الصراحة، اذا ما عندي enclosure مصيبة. هاي اللي يعني انتو خلاص الحين على وشك ان تفولون. هذا نفسه هذا، بشوف شو بيسوون، بشوف ان هاي على وشك انهم خلاص يفولون. نسوي له research كوتاوند creation labs. اذا طلع توهق. شوف اذا دخلت مشكلتك. ايه بينشبولي هاي الحين. وادخلوا ادخلوا اقول لكم ادخلوا، تستاهلون بيكم، يوم انصحكم ما تبون. تعالوا، تبون ولا ما تبون؟ اول شي خلي اخدر هالثنين، بنغير اماكن ديناصورات. بنشيل هايل، هذا ماتشو مسكين يا حرام. اطلع، ممكن تطلع؟ يا ريت اروم اسوي حركة اني اطلعهم، لان هايل مصيبة. بنحط viewing platform هني، هني تحت لازم نشيل هذا، خلاص ما نبغى. 25,000 حلوين، يلا زين. هذا شو ياكل؟ Food supplies، efficient nutrient delivery 200,000، 250,000. Feeder satisfy food needs، feeders must be regularly resupplied by ranger team. اوكي هذا نعرفه. Provides meat nutrients can be the mobile package although less efficient delivery than carnivore. زين شوفوا احنا بنحط اول شي هني مكان يشوفون فيه المكان، حلو. ونجيب shear، نشيل ال shear اللي هني، خليه يبين منطقة تبين. زين ونشيل هذا transport من هني لين هني عقو داخل. بنطلع الحين ترانسفور اسمه. زين هذا يبغى شارع، زين سوي مكان حق شارع. زين هذا شارع. Substation وين هني؟ بس رقم واحد. هذا كيف viewing angle ماله رقم واحد. طلع الوحش، وحش الوحوش. والحين نبغى نحطي لهم عيشة وقدام الناس. تاكلون كل قدام العالم، ما تاكلون بعيد. شو اخبار الاكل هناك؟ وايد ديناصورات ترى. خل اسوي له resupply. وهني يستوي اللعب. يلا طلع ديناصور مالنا. شوف الوحش. لعنة، شكله مجرم هذا. هلا ابوي، هلا بالمجرم. هلا، هذا اسميها المجرم. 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 زين انا طلعتيه، مش هذا، sorry، هذا ال task. ايه عيب منك، تعال الحين استوت مصيبة. هذا لو طلع الحين مصيبة، هذا والله بيجيب العيد. live bait feeder يا حبيبي، يبون هذا حقه. الا live bait feeder. هاي شو تبغى؟ بعدين خلنا اخلص ال mission اللي عندي، بتفاهم وياك. Thank you. تعطني مليون؟ والله كم ريال كفو. تعال هات هذا بنجيبه هني. بسوي واحد ثاني. ابى واحد عن. لا خله اشوف عندي fossils. ايه عندي fossils. خلنا الجديد. شو نسوي؟ اول شي research. زين نبى مش building، نبى وين صار؟ Genetic research. طلع لنا السحلية. مش السحلية بس صدق يبون هذا اصلا. دي fossil access. Nice. هاي شكله مجرم والله. خلينا نجيبه الحين، امور الميزانية طيبة. خلينا نجيبه. وين هذا؟ Modify gene ماله. هاي جينات تعديل. في شيء نروم نعدل عليه هذا؟ Rating ماله يزيد. ما بعد ما فاتحين الحين. خلاص سوي save. يستوي اغلى ترى شوية. نص مليون راحن. النص مليون راحن والله. وينه؟ نشم من رقاد ولا بعد راقد؟ شوف قاعد يتمشى الخروف. يباله مطعم هني. هني مكانه مطعم الحين. كم كملنا؟ الحين مكانه مطعم. الحين مكان المطعم الخرافي. خلينا نشوف شو يسوي. يعانى. صبر. ما بيلحق الخروف. Research complete. لحظة، خلينا نسوي research ثاني. الحين research لازم ما يوقف. زين، genetic research، نبغى هذا attack، نبغى نطلع مجرم. هاي يبالي closure، هذا يبالي والله. هاي بتقعد تاكل من هني، والله ما انا المفروض احط هذا، بعدين بشيل هذا وبحط الثاني برايه. بس مجرم صراحة، مجرم من الخاطر، مش طبيعي. هذا الجديد، ها؟ Extract DNA. 120,000، حلوين، 120,000 فلوس والله، حلوين فلوس. ما نقول لا لا. ديروركس هذا اساميهم تجيب المرض والله، اساميهم تجيب المرض. هاي شو اخباره؟ Guests acquired. زين، خلينا نشوف هني guest نحط لهم emergency shelter عندهم هني. والله هني يبغى emergency shelter، ساحب عليه انا. وين احط لهم؟ مش gift shop ولا arcade، هني مطعم fast food، كان fast food هذا. وين اقدر احطه؟ هني. خليهم ياخذون اكل بدربهم وهم سايرين عند هذا السفاح. هذا مجرم، الحين بيطلع اخوه تريو. ما في طريقة ثانية افضل اني اشيك على الاكل؟ خاطري احط بوسطهم ديناصور ما يخص في الموضوع، نسوي ضرابة، نسوي ضرابة من باب الدعابة يعني. صدق. Okay، building upgrade، لا نبغى buildings. متى نفتح building جداد؟ Okay، لازم نخلص مهمات يعني، فلين نخلص هذا. انا احس انه لازم نسوي ال enclosure تبون صدق. Control room complete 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 complete. ما في 3 out of 3 complete. Reputation research complete. Extract speed, incubation speed, head center, go to Hammond's creation lab. طلع. خلاص حفظنا، خلاص نطلع واحد ونطلع واحد ثاني. شو رايكم نسوي ضرابة؟ يمكن الحلقة الجاية، مش هالحلقة هاي، مش هاي الحلقة، لا الحلقة الجاية. Okay، ضرابة يبالي ترتيب. تعالوا خذروا لي هذا. شو؟ There are distinctive spines that run down its back and a bladed horn on its head. Just what you don't want to run into when you're out there alone. بالضبط. Or in a group. اللي تقوله صح. Whatever you say is right. وين صار؟ كيف بيدخل وسطهم؟ وحش الوحوش. No power يا حبيبي. Ouch ouch. لأن بنحطي الشارع سيدة. Facilities ما يخص عامة الناس مفروض. خله بعيد عن عامة الناس. زين، ما ذبح الخروف بعده. لحظة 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 لحظة، جينا في وقت صح. ووك خرب بيته، قلت لكم مجرم هذا، والله اني قلت لكم انه مجرم. هاي اللي تمشون هني ونحطون اكل، ها عيشه حقه. والله مصحين مكانكم ما قرب. المهم ما كانت حلقتنا اليوم، وطلعنا وحش الوحوش، طلعنا المجرم، صنعنا المجرم. نشوفكم خير على حلقة قادمة إن شاء الله، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.